أدي أبي عاوزله مس من تتعرضنا حشنا مس أبي مس إساياس كده شمس إساياس معراء بحنسا علينا ولدنا توالدنا إنا أبزأوا نزي أجن كبير حزن كبير نبعات أكل معنا عننا دكنا بخار عند تحارد حلفنا إنا زي أخن حلفن كلنا إتنا يقدم نكاد أنتي جزية ملؤ باهي سلاسة زنوارة جزية موائل نسيت رسيعه هيك من تعلنا كبير حزني نازلني أنا بس أبي يجي سكع هيك تقراين إلى إثيوبيا كنت تحقق وقت نبر دسي بدنا سلام كنا بردك أنا هنرئي الموت ما يتولى زي ما ترى عينا دك أنا هنرئي دسي بدنا محمر يملسن كويلنا كم إنا هنقبر ده دحا سلام كن فتحي سلام بعلو تردي وقفه كذا كل خبرنا عدنا سلز هلو كل خبرنا يا أخي جيب لي قدم زي تحكي سلام كبرات تخاتلت ديلوتي بخمي صنيحكم تمليسنا مصيناكم علنا حصر زبل فيديو حبريتا زحازه فيديو علنا نسخ نقربوا لكم هنا اب تግራይ نعبታት يجمامر አለዩ ህወሓት ተخينات نمجمر ወይ ከዓ ዝደለየቶም መንእሰያት ንመእሰርን ንመግፈፍን ከም ዝትሪእዎ ዘለኹም ዕግርግራት ንኽፍጠር መንገድታት ትፈጥራላ ማለት እዩ ኣብ ዩኒቨርሲቲ ኣብ ስፖርታዊ ቦታታት ኣብ ለይታዊ ትልሂታት ኣብ ዝተፋላለየ ናይ መጓዓዝያ መስመራት ብኻድረታታ ጌራ ከምዝታት ዕግርግር ትፈጥርሞ ካብኡቶም መንእሰያት ገፊፋ ናብ ጉድድ ዕስክርና ልክዕ ከም ሻዕብያ ዝገብሮ ማለት እዩ that's why ኣብዚ ትሪእዎ ዘለኹም ምትእትታው ናይ ሻዕብያ ግድን ይኽህሉ ምትእትታው ናይ ህወሓት ግድን ይኽህሉ እዚ ኣብ ዩኒቨርሲቲ ዓዲግራት ኣብ ከተማ ዓዲግራት እዩ ኣብ ከተማ ዓዲግራት እዩ ሎማ ኣብ ማሕበራዊ ሚድያ በብዝሒ ተዘርጊሑ ውዒል ኣሎ ስለዚ ንምንታይ እዚ ዝግበር ዘሎ ተዳኢልና መንእሰያት ንኽግፈፉ ንኽትገፈፍ ምኽንያት ጌራ ተባይስኩም ዕግርግር ፈጢርኩም ናዕበ ፈጢርኩም ቤት ትምህርቲ በጽቢጽኩም ቤት ትምህርቲ ረብሽኩም ተማሃሮ ኣብ ዕግርግር እቲኹም ተማሃሮ ከምዚ ጌርኩም እናተባህለ ገፊፍካ ካብ ዩኒቨርሲቲን ካብ ዝኾነ ቦታታት ካብ ከምዚ ዕግርግር ዝካየደሉ ቦታታት ማለት ናብ ጉድድ ዕስክርና ንምእታው እዩ ማለት ሕጂ ኣብ ኤርትራ ዝግበር ነገራት ኩሉ ህወሓት ኣብ ትግራይ ክትገብሮ ጀሚራላ ብከምዚ ትሪእዎ ዘለኹም ካድረታታት ምልምላው ውሽጦም ዕግርግር ክፍጠር ትገብር ራይ ወሕጂ እዚኦምሲ ኣብዚ ትሪእዎ ዘለኹም ጋምቤላ ዝመስሉ ገሊኦም ከዓ ትግርኛ ዝዛረቡን ኣለው ስለዚ ዕግርግር ትፈጥር ነቶም ናይ ካልኦት ክልላት ወይ ሪጀክት ትብሎም ካብቲ ዩኒቨርሲቲ ወይ ዝኾነ ነገር ታይ ዝበሃል ትፈጥር ነቲ ትግራዋይ ከዓ ኣብ እስር ቤት እትያ ዝተወሰነ መዓልቲ ካብኡ ናብ ጉድድ ዕስክርና ስለዚ እዚ ከዓ ስራሕ ናይ ሻዕብያ ናይ ህወሓትን ሻዕብያ ስቑኢሉ ይኮነን ኣብ ትግራይ ክቕመጥ ሻዕብያ ስቑኢሉ ይኮነን ምስ ህወሓት ክጓዓዝ ኩሉ ኣብ ኤርትራ ዝገብሮ ተግባራት እሪ ቁፅር ኣቢሉ ንህወሓት ከረክባይ بحصيرة أب إيرترا كلهم عينت أب لعل حزب إيرترا أب لعل منسى إيرترا بحافة شعب إيرترا زجبرو هو حات أب تجري كتجبرهم جميرا الله أي تعززكم نان أي تلعبكم نان برايكم كمن نخوينا تاي جوسكم نان منسى يجري في النخ هدم تجوسكسوا لهم زسوا على خنس أنت جبروا لهم صحيفكم ناي بلصقنا لاخواتكم ناي سمرت ودب سمرت لاخواتكم مسحرا مريت لك ركبالكم اذ كلنا بلت منسيات دليت لوطي مهورات اكلاتن بوليتيكنياتاتن جنرالاتن اب اسر بيت تاتوم الله واحد نقاليهم ناب شعبيه حليفات هبهم الله واحد اذ خا اسرح شعبيه اذ خا تكبارات شعبيه ابيلو دليت لوطي جنرالات ناي تግራይ أبيلو دليت لو تمهار يونيفرسيتي بوليتيكنياتاتن ناي تግራይ أبيلو تمالي جግንነት ዝፈጸሙ ካብሞት ንስክላ ዘምለጡ ወተሃደራት ናይ ትግራይ ሎሚ ዝበዝ ሓይል ናይ ሰራዊት ናይ ህወሓት ተማቃቂሉ ናብ ሓራ መሬት ይግዕዝ ኣሎ እቲ ትማሊ جግንነቱ ዘመስከረ ንዓለም ውን
ززارب سراويت حيلتات من كل خال تقراي أب سلسة تخفافيلو حدا ناب سدت حدا ناب مسهوحات تحدق أنا بعدك أو قالسي ناب حرام مريت تقراي سلازة تقراي مواطعة دربش بشيلو بقى ناب سلام ديا ناب كوينات ديا ناب زي فلطل شعبيان تقراي تقاطات إيرو أنفتات فيوا بقى مش شعبيات أمدو قبل جيرم زوس تجارو خي ترفت فتيرو مالو تقراي مش بلصقنا مخان جن حسمن مكران مرأي ويكا كحدت جيرم يرقولو شعو تمليسم كا بجت تخلكيلنا يبلخ مبرهت تطفي يبلخ تليفون تعاصي يبلخ مسمر مغعازيانا ايرنا يمدرن دويلي يبلخ وا امم شعبي عندك تصمت زلخ امم شعبي عندك توفر زلخ امم شعبي عندك تحبر زلخ سلام اثيوبيان مزراك تامسي بلصقنا بجت تسلعلك وحسبوا با تصمد على خمس شعبيا تليفون يسرحلك تصمد على خمس شعبيا انترنت يفترلك تصمد على خمس شعبيا سلام اثيوبيان مزراك بجت يسلعلك شعبيا خان تግራይ يترف بجت صጥታ እኮ ይውሕሰላ شعبيا خان تግራይ ናብ ኩናት እንበር ናብ ልምዓት አይውፍራን شعبيا ኣብ ትግራይ ሰብ አልቦ በቃ በረኻን ጽምዋን ክርኢ ዝደሊ በይኑ ዝዕንድረላ ትግራይ ድላይ ዝገብረላ ትግራይ አንተ በሰሚዕኹሞ ኣብ ተፈታው ዝራእኳ ቪዲዮሲ ኣብ ናቱ ፌስቡክ تزقرن بقى قلصم كاب تግራይ كنلمني كنفطرينا كنمصينا مالتي رايو قلصم كاب تግራይ كنمصينا مالت بهيوت منسيات تغارو ኩናት ወልዕና ንብልጽግና ክንስዕርን ኢትዮጵያ ክነፍርሳ ሰላም ኢትዮጵያ ክንዘርግ ኣብ ኩናት ክንሳተፊና ማለት ቅልጽም ካብ ትግራይ ክነምጽና ካብ ትግራይ ክንረክብና ማለት እንታይ ማለት ስለዚ ትግራይ በቃ ቀስና በለ እቲ ናይ ኩናትን ናይ ዕግርግርን መስመራት ጀሚሩ ንሪየለና ኣብዚ እዋን እዚ መስመር ናይ ዕግርግር مسمر ناي كوينات من نهاريانا عقرقر من نهاريانا كويناتن ورا كويناتن كوينا تግራይ نري علنا حج ازخا شعبيا دايما دايلو هوحات دايما دايلا زفطروي سلام حزب تግራይ نمزراق تግራይ ማእከል عوده كوينات نمغبار سلام ኢትዮጵያ نمزراق حدነት ተጋሩ نمكفال لومي نشعبيا زقاوم كلهم ካብ تግራይ تباريرم وطيومن زترفو خاب اسر بيتن ኣብ ካልእ ቦታታት ኣብ ጸልማት ይነብሩሎ ስለዚ ኣብ ትግራይ ዘሎ ሎሚ ፈላጥ የዝብል ይኹን ምሁር የዝብል ይኹን ጀነራል የዝብል ይኹን ኩሉ አገልጋልና ህወሓት ኮይኑ ብዛዕባ ጽምዶ ዝምሪ አገልጋልና ህወሓት ኮይኑ ኩናት ወልዕና ክንስዕሪና ንብልጽግና ካብ 4 ኪሎ ክንጉሕፈይና ዝብል ምሻዕብያ ኮይኑ እቲ ኖ ኩናት አይድልየናኒ ኖ ምትእታው ሻዕብያ نتግራይ ከም ትግራይ ከስእነና እዩ ኖ ሻዕብያ ካብ ትግራይ ይውፃ ልዕላውነት ትግራይ ናቦቱ ይመለስ ሰራዊት ኤርትራ ሰራዊት ሻዕብያ አራዊት ሰራዊት ኤርትራ ካብ ትግራይ ይውፃ ዝብል ግን ሎሚ ፍርቁ በእስር ቤት ፍርቁ ካብ አዲስ አበባ አለ ፍርቁ በእስር ቤት ፍርቁ ከዓ ኣብ ሓራ መሬት ትግራይ አለ ማለያ ዘይብሉ ከዓ ንኹሉ ተቃይሙ በቃ ትግራይ ንኽነብረላ እሾኽ ኮይናቶ ፈቆዶ ስደትን ፈቆዶ ባሕርን ተባታቲኑሎ ማለት ፈቆዶ ምድረ በዳን ፈቆዶ ባሕርን ስለዚ ሻዕብያ ትግራይ መዋጻ አጸቢብ ኮይኑ ከይፈተወት مش شعبية حبيرة نشعبية أقلقلة نشعبية تلايخة مسوأة خفيلة تتفعلوا من قديو كان عدد أنيح شعبية هذا حسباخ أجير وانها لكم شعبية بتقراي بسلام زمنبر من سيكر إيدلن شعبية بتقراي كبروز تحلون بهلو زعقبن ሕብረተሰብ ክርኢ ይደልን ሻዕብያ ኣብ ትግራይ ንሓንቲ ደቂቁን ሰላም ክትህሉ አይደልን
أيدلني شعبيا دليت شعبيا سلامة زرحق أتقرأ دليت شعبيا كم زحجة رئيوة زلخم زي زعقرقر زي كل جزء عقرقر كل جزء مقتال كل جزء دم زفصلو هيوت زحالفلو تقرأ يزدل شعبيا سلازي أبزق وانزي أب تقرأي كتران بزيحو عقرقرنا عبتات كم ستري وزلخم نجمرة يخيدالو كويناتن ورا كويناتن ببزح سراويتن من قسق أسات وراتن يرأى له أب تقرأي سلام حديرا دو سلام دو توعل زبل نسماياتنا تأمت كخوين له كاب عديس آبا نفاريت مقعزيان أي هزبي نمقالن تمزيع أي لوم السلام كنو علنا سلام يحديرو بقى سلام زفلت ألس بخمز خوين مبرت زلو خونتاتن اتزورن معالتا وخويناتن ورا خويناتن تراي كويناتن ورا كويناتن سلازي ازيتات تداماميرو تقراي ناب سلمات دارقا تأتولا ناب كتوص زي تخيل منقد تقعز الله زمت ازتري وزلخم اب كتما عدقراتي نعبي تمهارو حد حدوم رايوه سأتتا يبلا بوليس يبلا تقراي نزيوم كهد اكواس نزيوم زهد اكواس سأتتا يلن سلازي بتعمي زخفة أخوين لخونتات تقراي ازتري وزلخم اب كتما عدقرات زتفت سميو ازخاء دايما دايلا هو حات مشعبي أخوينا زقبرتو من اسيات بخمز عقرقر مخنيات بمقبار ناب اسر بيت كاو ناب قدود عسكرنا نابو تهدراوي تعليم أقل تناتان مقبار زم هازوتو مخانو ردي حتى يلا بعلا زفترتو هو حاتي أبزي حجي خندي من اسيات تأسيرهم أب اسر بيت عاتيهم اللونا يقدد ناب قدود عسكرنا خوصو ديهم كابتن مرتخبارو ريهم سلازي هو حات كونيلا نمن اسيات تقارو مصايقو مصلميتا أقلقلتناتا نعدم سلطانا مسوات زخوفلو أكالهم زقودلو تهانس الله مالتي سلازي ازي نيروتي حابريتانا خبرات تخاتل تلو تي في سانيحنا خساب نملسكم نهزب تقراي سلام نهزب إرترا سلام نملأ كبابينا نهزب إثيوبياون سلام Thank you.